غزالاتي الحادكات، اخباركم على خير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم les crêpes مالحين كيجيو لذاذ ومقرمشين بحشوه اللي لذيذة واقتصادية وسهله. خليكم مع الطريقة ومتاكده بلي غتجربوها. غادور غديروا جوج بيضات، شوية ديال الربيع، رشيشه ديال الزعتر ورشيشه ديال الملح على حسب الذوق. غتزيدوا جوج معالق ديال الزبدة دايبه، نصف لتر ديال الحليب وجوج كيسان ونص ديال الدقيق. غادي نطحنوا كلشي مزيان تحصلوا على خليط ما خفيف ما ثقيل كيف كتشوفوا هنايا. غادي نطيبوه في مقلة ما كتلصقش. بالنسبة للحشوه غادي ديروا بصله والبورو على حسب القياس ديالكم، شوية زيت البلدية، رشه الملحة، la dinde كفيته د la dinde، رشه ديال الخرقوم، رشه ديال الابزار ورشه ديال سكينجبير. هنا غنزيدوا شوية ديال صلصه الصوجا. الا عندكم la crème fraîche تقدروا تزيدوها، انا ما كانتش متوفرة عندي. بعد ما بردت لي الحشوه زدت فيها الفرomاج وغادي نبدا نعمر les crêpes ديالي. تقدروا تعمروهم على حسب الشكل اللي بغيتو، انا اختاريت نديرهم هكا مربعين، نتوما تقدروا ديروهم على شكل des cigares ولا ديروهم هكا ورق وحده فوق وحده. المهم هنايا كيف كتشوفوا في الفيديو غادي نعمروهم على هذا الشكل وغادي نستفوهم في الطاوه وغادي نرشوا عليهم شوية ديال الفرomاج من الفوق وغادي ندخلوهم للفران يتحمروا يتغاتيناو وبالصحه والراحة. وما تنساوليش les j'aime.